سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير. كي دايرين مع هذا الوباء؟ يا ربي تنزل لنا الرحمه ويزول علينا هذا الوباء يا ربي. المهم البنات، انا اليوم جبت لكم واحد الوصفه اللي هي زوينه بزاف، واللي بزاف ديال البنات دخلوا القناه ديالي وقالوا لي بغينا وصفه ديال زياده الوزن. وانا اليوم جبت لكم هذه الوصفه عن تجربه، وصراحه انا مجرباها. المهم انا غنشرح لكم كل شيء دابا. هاد الوصفه راها زوينه بزاف البنات. غتشوفوا المكونات اللي فيها التمر، فيها العنب الابيض، العنب الجاف الابيض، فيها ناتيلا، فيها العسل الحر. هذا راه عسل حر انا دايراه في هذه القريعه. المهم هادشي اللي بقى عندي انايا حيت انا درته في الوصفه. والحلبه، كتقولوا لي الحلبه كتخلي الريحه، لا انا غنوريكم واحد الطريقه اللي الحلبه ما غتخليش لكم الريحه ويكذب عليكم الكذابه البنات. الوصفه لما كانتش فيها الحلبه راه ما كتعطيش نتيجه، لان الحلبه هي المكون اللي كيزيد الوزن وكيفتح الشهيه، هي الحلبه. هذا حب رشاد، كلشي كيعرف حب رشاد، كيكون حمر صغيور، كلشي كيعرف حب رشاد. المهم البنات، الطريقه مازال خاصني المكونات حيت انايا صبت الوصفه وغادي نوريها لكم. هاد الوصفه كنحتاجو فيها هاد المكونات اللي وريتكم، وكنحتاجو فيها المكسرات مطحونين، ويستحسن الا كان بحال هكا سلو ديال رمضان. انا درت فيها كان عندي سلو ديال رمضان هو اللي درتو في هاد الوصفه. صراحه مني درتها بسلو جات زوينه بزاف. وحنا عارفين سلو المغربي راه فيه جميع المكسرات، فيه شحال من حاجه اللي فيها الفيتامينات، شحال من حاجه اللي كتزيد الوزن، بحال جلجلان اللي في بعض الدول كيقولوا ليه السمسم. جلجلان حتى هو يا روعه في زياده الوزن. المهم انا غنعطيكم الوصفه. بالنسبه اللي ما عندهاش السلو في الدار، ماشي مشكل، في بلاصه السلو غادي غديري جلجلان، غادي تحمريه، غطحنيه اولا، غادي تغسليه وتشمشيه، تخليه حتى ينشف، وتدخليه شويه الفران حتى بحال هكا تكوني شاعله الفران وتطفيه، وتدخليه غير يسخن واحد شويه باش يسهل عليك في الطحان، وطحنيه. من بعد تزيدي المكسرات حسب الذوق، داكشي اللي بغيتي نتيا، كاوكاو، اللوز، داكشي اللي بغيتي نتيا ديريه. المهم البنات، وبالنسبه للحلبه، كتاخدي الحلبه الا بغيتي الريحه ما تبقاش فيها، كتاخدي الحلبه وكترقديها في الماء، كديرها في شي بواطه، كترقديها في الماء بحال هكا. نص كاس ديال الحلبه كتكبي عليه كاس ديال الماء. الا درتي كاس ديال الحلبه غتكبي عليه كاس ونص ديال الماء. المهم غادي تاخدي الحلبه تكبي عليها الماء، وحتى الغد ليه عاد تصفيها. ملي كتصفيها كتبان لك بحال الحلبه بحال كيف ما كنقولوا حنايا نبتات. هذيك كتسمى الحلبه منبته، راه كيكون في عندها فوائد كثيره. دخلوا اليوتيوب بحثوا عليها، راه غادي تشوفوا الحلبه الا كانت منبته راه كتعطي واحد المفعول اكثر من هكا الحلبه عاديه. المهم ناخذوا الحلبه البنات نرقدوها في الماء، الغد الاخر نصفيوها ونخليو الحلبه بوحدها، ياك نضيفوا هذا حب رشاد حتى هو، نقيوه مزيان، نغسلوه ونضيفوه على الحلبه. كناخذوا التمر كنشدوه، كنغسلوه مزيان وكنفوروه في الكسكاس، كنفوروه واحد شويه، غير شويه يطلع فيه غير داك التوفيره صافي. كيف ما كتشوفوا انا راه عندي هاد التمر زوين بزاف، راه دغيا كيفور ودغيا سهل باش تمعسيه، فهمتوا؟
وكناخد هاد الزبيب تا هوايا اللي هو العنب الجاف الابيض، كل دوله واشنو كيقولوا ليه. المهم كناخد هاد المكونات كنخلطهم، كنضيف عليهم العسل يكون حر. البنات كيف ما كتشوفوا العسل الحر ما تهزوهش بالمعلقه، ما تهزوش بشي حاجه ديال الحديده ولا الانوكس ولا، راه كيمشي المفعول ديالو. ديما العسل الحر الا بغينا يبقى فيه المفعول ديالو كنهزوه باللوح، يعني مغرفه شي حاجه ديال اللوح. هذه ديما خليوها في دماغكم، ما بقيتوش تهزوا العسل الحر بشي حاجه بالمعلقه ولا بشي حاجه ديال الحديد، ديما نهزوه باللوح. كنضيفوا العسل وكنجمعوا كل شيء بالشوكولات نتيلا، كل شيء كنجمعوه بالشوكولات. هاد نتيلا راه مذاقها زوين بزاف ومعروفه انها كتزيد في الوزن. المهم انا اليوم هاد الوصفه اللي قلت لكم راها طبيعيه، يعني ما فيها لا سيرو لا فانيد لا حتى شي حاجه، حيتاش بزاف كيديروا هاد الوصفات بحال هكا وكيدخلوا السيرو والفانيد. بالنسبه اللي بغات تدخل شي سيرو ولا شي فانيد يمكن لها تضيفه، ولكن بالنسبه للنساء اللي كيرضعوا، اللي عندهم دراري صغار يعني باقين فتره رضاعه، والنساء الحوامل، ما ننصحكمش ديروا هاد الوصفه وتزيدوا فيها السيرو اولا الفانيد. وبالنسبه للحوامل من الاحسن ما تديروش هاد الوصفه نهائيا، ما تاكلوهاش نهائيا، لان فيها حب رشاد، حنا كنعرفوا ان حب رشاد سخون. يعني بالنسبه للحوامل نساو عليكم دابا هاد الشيء حتى ان شاء الله تولدوا، وديك الساعه غتتابعوا حب رشاد. هذيك الوصفه اللي كنديروا ملي كنولدوا، الحليب وحب رشاد والبيض، هذيك حتى هي راه مفيده. المهم البنات كيف ما قلت لكم الوصفه فيها الحلبه، غنعاود لكم الحلبه. كناخذوا الحلبه كنرقدوها في الماء، الغد الاخر كنصفيوها من داك الماء، كناخذوا الحلبه بوحدها كنضيفوا عليها حب رشاد، من بعد كنفوروا التمر وكنضيفوا على الوصفه، كنمعسوه في الوصفه مزيان، وكنضيفوا حب رشاد. البنات ما طحنوش، ما كيطحنش، حتى الحلبه ما طحنوهاش، غادي غير ترقدوها وتستعملوها، ما طحنوهاش. والتمر غادي نفوروه وغادي نمعسوه مزيان، هو العنب الابيض غيدار هكا، لا داعي باش يطحن، لا داعي باش نفوروه اولا نطحنوه، اولا هو راه اصلا صغير. غادي نديروه هكا، غادي نمعسوه وسط من الوصفه. غادي نزيدوا العسل، غادي نديروا اللي عندها السلو ديرو، اللي ما عندها السلو دير جلجلان تحمروا وطحنوا، راه مفيد بزاف. الجلجلان معروف كيزيد الوزن، كيزيد الهرمونات الانثويه، راه معروف. المهم البنات ديروا جلجلان، ضيفوا بعض المكسرات حسب الذوق، كل وحده المكسرات اللي كيعجبوها ديرهم، اللوز كاوكاو اي حاجه بغيتو ديروها ديروها. المهم كناخذوا هاد المكونات كامله وكنجمعوها بالشوكولات نتيلا. كيف ما كتشوفوا انا راني مصايبه الوصفه، انا غادي نوريها لكم. انا غنوريكم الوصفه، ها هي البنات كيف ما كتشوفوا انا راني مصايباها وعن تجربه. ها هي كيف ما كتشوفوا، ها هي الوصفه، شفتوا انا راني يعني راني واكلاها، راه كتلبوطه عامره. ها انتم هادشي اللي بقى فيها كيف ما كتشوفوا، ها هي فيها الحلبه، ها انتم شوفوا هذه راها الحلبه، شفتوها الحلبه غير كنرقدها في الماء وكنهزها، يعني كتولي عندي الحلبه منبته. كنرقدها، راني دايره الحلبه صحيحه كيف ما كتشوفوا، الحلبه صحيحه. دايره اللوز كيف ما كتشوفوا، ها هو نقلب لكم على شي لوزه تشوفوها، دايره اللوز، دايره فيه. المهم انا هاد الوصفه درت فيها سليلو فيه جلجلان، فيه المكسرات، فيه كل شيء، راكم عارفين سليلو المغربي فيه كل شيء، انا درت سليلو. المهم دابا انا قريبه تسالي لي هاد الوصفه، مني غادي تسالي غنعاود نصايبها ولكن بجلجلان بوحدو،
جلجلان بوحدو، حيتاش ما بقاش عندي دابا سلو، و يعني نقدر ما نصايبوش، ما عرفتش. المهم الا ما توفرش عندي سلو غادي ندير جلجلان بوحدو. جلجلان بوحدو كافي البنات، كافي، ماشي ضروري. انا قلت لكم درت سليلو حيت كان متوفر عندي، وانا ما كنزعمش ناكل هكا سليلو بوحدو. داكشي علاش زدت عليه الحلبه وحب رشاد والتمر والشوكولات والعسل، وجاني زوين وكليتو. داكشي علاش انا استعملته. اما دائما تقريبا كنستعمل غير جلجلان بوحدو. جلجلان بوحدو كافي البنات، ونزيد عليه داكشي اللي بغيت نزيد عليه، كاوكاو، اللوز، اي حاجه بغيت نزيدها عليه ماشي مشكل. المهم هاد الوصفه البنات راه كتجي زوينه بزاف، والصراحه بنينه بنينه بنينه. راكم عارفين الشوكولات نتيلا المذاق اللي فيه، وما غتحسوش ببنه الحلبه نهائيا، وتا الريحه ما غتخليش فيكم الريحه، لانها كتكون لانك لا رقتيها ما كتبقاش فيها ديك الريحه. كيف ما الا خليتيها عادي وطحنتيها، راه كتبقى فيها ديك الريحه ديالها، كتبقى مجهده. اما الا رقتيها راه كتجي زوينه بزاف البنات. جربوا هاد الوصفه وما غتندموش عليها. كنعاود نكرر العيالات اللي كيرضعوا استعملوها هكا كما هي، ما تزيدوش الفانيد اولا السيرو اولا شي حاجه. بالنسبه للبنات اللي ما كيرضعوا ما حاملين ما حتى شي حاجه، زيدي اختي داكشي اللي بغيتي، زيدي السيرو اللي عجبك. الا كنتي شي فاتح الشهيه مجرباه بحال ابيتين زوين، بحال نورافيت، مهم اولا شي فانيد، مهم اي حاجه البنات كنتم مجربينها وكتعجبكم زوينه، شي سيرو ولا فانيد، غادي تزيدوه في هذه الوصفه، راه غادي يعطيكم نتيجه زوينه بزاف. وهي وصفه طبيعيه ما عندها حتى شي اثار جانبيه. هادشي كله مفيد، كل شيء هادشي مفيد للصحه. العسل الحر ما عنده حتى شي ضرر، التمر ما عنده حتى شي ضرر، العنب الجاف ما عنده حتى شي ضرر، حب رشاد كيف ما كنعرفوا زوين. حب رشاد راه يعني المغاربه كاملين كيستعملوا حب رشاد. الحلبه راه ما يمكنش شي دار اللي ما تلقايش فيها الحلبه وما تلقايش الناس اللي كيبغيو فيها الحلبه. المهم البنات جربوا هاد الوصفه. والمهم نزيدكم واحد الوصفه واحده اخرى. هاد الوصفه بالنسبه اللي ما بغاتش دير هادشي كامل، هاد اللي ما بغاتش دير هادشي كامل، غادي نعطيها وصفه سهله وزوينه وغادي تعطيها نتيجه. غتاخدي جلجلان، ضروري اي وصفه كان فيها جلجلان البنات عرفوها راها فعاله وغتعطي النتيجه. تاخدي جلجلان تحمريه طحنيه، تبقاي من الليل تاخدي معلقه ديال الجلجلان تخلطيها في دانون بيرلي. دانون بيرلي راه متوفر بزاف في المغرب، انا هنا ما لقيتوش، هنا في السعوديه ما لقيتوش، ولكن في المغرب موجود بزاف، راه زوين بزاف بزاف، وفيه سعرات حراريه اللي عاليه جدا على دانون العادي. غتاخدي معلقه ديال الجلجلان مطحون، غديريها في دانون بيرلي، غتخلطيه مزيان، تخليه واحد 5 دقائق يطلق مزيان هذاك دانون، هذاك جلجلان في دانون. من بعد تاكليها، اخر حاجه تاكليها وتنعسي. بالنسبه للبنات اللي كانوا عندهم الامكانيات، راح دانون بيرلي راه شويه غالي، يعني 50 ريال، يعني باش تاخدي جوج في النهار راه 5 دراهم. المهم البنات اللي عندها الامكانيات باش تاكل جوج في النهار احسن دير كيف ما قلت لكم البنات اللي عندها الامكانيات باش دير جوج دانون بيرلي في النهار، تاكل واحد من تفيق تفطر، دير معلقه ديال الجلجلان في دانون بيرلي وتاكلو، وتاني في الليل دير واحد اخر. بالنسبه في هاد الحاله مني كديري جوج بيرلي في النهار النتيجه كتبان بسرعه، يعني هو كيعطي النتيجه، كيبان لك الفرق في مده اسبوع
حتى 10 ايام بحال هكاك. اما الا درتي جوج بيرلي في النهار راه كيعطيك نتيجه اللي دغيا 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 كيبان لك الفرق. وزوينه البنات بزاف، هذه حتى هي راها زوينه بزاف. ونزيدكم تاني الوصفه الثالثه بالنسبه للبنات اللي ما غاديش يقدروا تاني يديروا هاد الوصفه اللي وريتكم وما غاديش يقدروا يشريو بيرلي وداك الشيء يعني، وقدرتوا تشريو حب رشاد. حب رشاد بوحدو كافي. حب رشاد كتاخدي واحد شويه مع الصباح كتغسليه كديريه في كاس كتكبي عليه الحليب يكون شويه فايض، يكون شويه دافي، ماشي ضروري يكون فايض، المهم الحليب يكون دافي، وكتخليه واحد شويه حتى كيطلق فيه مزيان. هذاك حب رشاد كيطلق في داك الحليب وكتشربيه. تقدري ديري كاس في الصباح ديال الحليب مع حب رشاد وكاس في العشيه. المهم انا دابا عطيتكم في هذا الفيديو 3 الوصفات، كل وحده غتختار الوصفه اللي بغات وغدير الوصفه اللي عجباتها على حساب داكشي اللي متوفر عندها في الدار. المهم البنات نخليكم على خير ونتمنى تجربوا هاد الوصفه حيت ما غاديش تندموا عليها وزوينه بزاف. والى فيديو لاحق ان شاء الله.